هذا الشارع مال جسر السنك هذا موجود. الشارع طبعا كله انسد. واخذت وهاي ساحة الخلاني شباب كلها قاعدة بيها. تم قطع الشارع بالكامل يعني.